أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. أحسنت. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. الله سبحانه وتعالى. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. الله إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. ما شاء الله أحسن جزاك الله أحسنت. حياك الله. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. أحسنت بارك الله فيك. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كفورا. أحسنت. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. أحسنت. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. حياك الله. ويطعمون ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. أحسنت.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ما شاء الله. أحسنت بارك الله فيك. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. صدق الله مولانا العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على